جيت باش نشارك معكم واحد ال robinet mélangeur castré زوين، غنوريه لكم دابا وتشوفوه. robinet castré هو هذا. اجي ندوه للطبله لهيه ونهضروا عليه ونشوفوا كارطونه شنو فيها الى اخره. هذا الروبيني سميتو بوراس.es، وغادي تشوفوا الانواع ديال الروبينيات اللي عندهم. هذا فيديو ماشي اشهار، غير كفيديو تعريفي على هذا النوع ديال هاد الروبينيات. هادو ما تيشدوش اتساع في الحيط، donc الا كنتي انت تدوش ما تيبقاش عندك اتساع بزاف خارج الروبيني من الحيط وتتبقى انت مبرزط. donc les accessoires ديالو هما هادو، زويونين، chromés، ما تيتصداوش. حاليا حنا ما نركبوش، ولكن غنشرح لكم كلشي، donc غيكون كلشي واضح. يلا. عاودنا رجعنا معكم. donc السمية ديال هذا الروبيني بوراس، هي سميه بحال مغربيه، برشلونه 1940، ما عرفتش هادشي شنو مكتوب هنا الى اخره. الروبيني هو هذا. اجي نسدو هذا ونشوفو ال robinet directement اشنو فيه. عندنا l'entrée ديال الماء البارد، في واحد البوطونه زرقاء هنايا، النقيطه زرقاء، وعندنا l'entrée ديال الماء السخون، ها واحد النقيطه حمراء هنايا. يعني الماء اللي بارد جاي تيدخل من هنا، والماء اللي سخون تيجي من هنا، اللي يجي من ال chauffe-eau. مزيان مزيان. كاين واحد النوع ديال الروبينيات عندهم sortie وحده، هذا فيه جوج، فيه من هنا ومن هنا. هذا تيمشي للرشاشه فوق الراس، وهذا تيهبط لتحت باش يقرب حداك الا كنتي جالس داير الكرسي ديالك. انا غنشرحهم لكم هنايا. البلاستيكه البيضاء داروها غير الا كان المعلم ديال الجليج بغى يسد على هاد، بغى يدير الجليج وداكشي، ما تيتوسخش لينا الروبيني، تيبقى هاد البلاصة كلها نقية. donc تيكون هو مسدود بحال هكا، وتترجع ليه الفيسات ديالو وتتخليه خارج في هاد المسافة تقريبا. هادي فيها قول ال dressage ديال الحيط والجليج. فاش يكمل الجليجي الخدمة ديالو ما تيعمرش هنا بالسيمه. علاش؟ لان كاين هاد ال cache، ياك. ثاني حاجة، فاش يبي يجلج هو تيجلج غير على هاد الحرف هذا، ما تيجلجش عليه كامل. علاش؟ باش تيلا خسر لينا مثلا هذا الروبيني هذا ممكن نوصلوا لعندو ونبدلوه. تبدلو ساهل، مثلا الا عندك السوار تقدر تحل هذا ال clou، ياك، تحل هذا ال clou هذا وتحل عاوتاني هذا ال clou، تبدل هذا الراس ديال ال mitigeur عادي بحال الميتيجورات اللي في الدار. وهذا الدور ديالو شنو هو؟ هو اللي تيشونجي ما بين الفوق وما بين التحت. غير هذا الميزة ديالو كي قلنا ساهل توصل ليه، وفيه جوج ديال les sorties. ملي تفتح الماء وتيعجبك ال réglage ديالو بارد ولا سخون، تيبدا يخرج من السفليه. فاش تيعجبك الماء مزيان بغيتي تدوش عاوتاني وتكون انت واقف، تتبركي على هاد البوطونه هادي وتيشدها الماء وتيطلع على الرشاشه الفوقانيه. مزيان مزيان. الثمن ديالو هذا تيدير 900 درهم. وكاين واحد الروبيني تيدير بحالو ولكن ما فيه جوج ديال les sorties، فيه sortie وحده، تيدير 600 درهم. ولكن الميزة ديالو زوينة وطيبة بزاف، هو انه ما تيبقاش خارج كامل واكل لك واحد 10 سنتيم في الحيط. حطوا هذا على جنب، وغادي نلقاو هنايا الغطايه ديال ال robinet. ال finition ديالو تتجي بحال هكا. فاش يركب الجليج وتيسالي المعلم تنجيبو هذا ال cache هذا وتيركب هنايا. وانا نحيد هاد الجلدات هادو حيت خص تيدخلوا مزيرين، داروهم باش هاد القصديره تدخل مزيره في هاد الحركة هنايا. هاد الجلادي تيخلو هاد ال mouvement ما تتحركش بزاف. شي كما قلنا مني مثلا خسر لينا الروبيني، راه une fois تنجرو غير هذا بحال هكا تيخرج، تيبقى لينا الروبيني كامل تيبان، ما تنضطروا لا نهرسو في الحيط لا نبدلو شي coude لا حتى شي حاجة. هادو les chevilles. Métallique باش يشدوا لينا هذا الروبيني بحال هكا. عقلوا معايا، l'axe ديال هذا متر و10 باش ما تيجيش عالي وما تيجيش حادر. متر و10 تيجي في متناول الدراري شوية متوسطين وحتى اللي صغار شوية تيتمشاو والانسان البالغ. ومتر و10 باش حتى الا جلستي تقدر تلحقو بيديك، ما تيجيكش عالي، تيبقى زوين وقريب ليك مزيان. تقدر تركبو بحال هكا على اليمين، تقدر تركبو واقف، تقدر تركبو هكا على اليسار، اختياري ديالك انت. الرشاشه ديالو هي هذه، خارجه من الحيط من هنا لهنا 40 سنتيم، وهذا mouvement عنده الحركية ديالو. شيه مثلا 40 سنتيم تيزيد يعطيك واحد المسافة اخرى. شيه الا كان هذا راك في الحيط من هنايا تيعطيك هاد الحركة هادي. شي شحال تيزيدنا؟ راه القليلة هادي يزيدنا واحد 20 سنتيم. وهذا inox وهذا بلاستيك، وهذا الشيء خلاص راه كله تيتحل بحال الرشاشات العاديين. شوف plastique chromé زوين باش يتماشى مع هذا. الدوشات ها هو ديالها، جيب جعبه حتى لواحد البلاصة وتركب ليها ال coude وتتركب ليها هذا ال raccord. هذا شيه مديزايني زوين، هذا دخل في الحيط بالروزه ديالو حتى هي inoxydable، يعني ما تيتصداش. هذا ثقيل حتى هو ياك، تيركب فيه هذا ال flexible، تيركب فيه هذا ال flexible فيه متر و20 من ال qualité زوينه. تتركبو بحال هكذا هكا، هذا راك في الحيط، داخل في الحيط تيعطينا. ها هو شدينا الماء من هنايا، وعنده العلاقة ديالو هي هذه باش تيركب فيه هذا، يجي في الحيط بحال هكا. هذا التركاب ديالو خصو ما يتعداش 70 سنتيم، 70 سنتيم مع هاد المسافة اللي عطاتنا النص ديال هذا باش ما تيبقاش هذا يتجرجر في الارض. وحتى مثلا الا غلط المعلم وعلى شوية الارضية ممكن تتفتل هذا بحال هكذا وتيبقى ال tuyau مزيان، وتيجي عندك ال tuyau كيما بغيتي تدوش به مرتاح. شيخ كيوصل حتى لعندك، دير ليه سطير ولا اللي بغيتي. زوين الدورة ديالو حلوه، مشبك من هنايا حلو. هو بلاستيك هذا، ولكن تيبان لي انا بلاستيك ممتاز، حلو الخدمة ديالو. دابا غادي نديكم للبلاصه ديالو. الطريقة سهله، ماشي شي حاجة اللي معقده، ماشي بحال ال mélangeur الاخر تحتاج انه دير 15 ولا 14 سنتيم في les axes ديال الكودات. هذا ما تحتاجش كاع، يقدر يركبو اي واحد سوا مهني ولا لا، ساهل بزاف بزاف. اللي زوين فيه هو تتسبق هاد السفليه كي قلنا في الخروج ديال الماء، ماشي هي الفوقانيه تبغي تطلق الماء باش تريغولي يرش لك الحوايج ديالك ولا يحرقك الماء. كيسبق هذا هو الاول تتميلونجي، عاد من بعد تتبرك على هذا عاد تيتشونجا الماء تيطلع الفوق. اجي تشوفوا معايا البلاصة اللي حفرت. Donc كي قلنا وللاشاره فقط، هذه طواليت من شركة Grohe، toilette suspendue، نهضروا عليها حتى هي les accessoires ديالها وكيفاش تركب والعبارات اللي فيها الى اخره. Donc جينا لهنايا غادي نلقاو بانه هذا هو ال tranchée ديالها، ساهله تيركب الروبيني بلاتي نمشيو نجيبوه ونجيو. تيركب بهاد الطريقة، تيجي روبيني حلو. عندنا الرشاشه تطلع حتى الفوق، وعندنا الرشاشه الثانية هي هذه، تقدر ديرها هنايا، تقدر ديرها هنا على حساب، تقدر ديرها حداه، تقدر ديرها حداك في الجهة الاخرى، داكشي تيبقى اختياري ديالك. واللي زوين في هذا الروبيني وكذلك هو انه تقدر مثلا هذه اللي مشات، هاد ال sortie هذه اللي مشات من التحت تقدر تلغيها ودير بزاف ديال البيكاجات، وحده جوج هنايا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، وتيبداو يديروا الماساج. تشري واحد البياسات اخرين تيديروا الماساج، تيتباعوا يمكن تيديروا شي 50 درهم الوحده، تيركبوا تا هما في الكودات، تدير بزاف ديال الكودات في الحيط وتيركبوا، تيبداو الماء يدير الماساج، ما تياخذش المسافة بزاف. لاحظوا معايا دابا المرطوب هو كاين هنا، شي ما تيديش المسافة بزاف، شي شحال خارج منه غير هاد البيوضيه فقط، شي شوية تيبقى اتساع كله في الحمام. كنتمنى يكون هذا الفيديو عجبكم.